Good morning to you all and welcome to this two-day conference from the UNEP Finance Initiative. My name is David Pitt-Watson. I'm an investor. I am a former chair of the UNEP Finance Initiative, but my role over this next couple of days is to be the MC, the Master of Ceremonies for this conference. And I have to start by saying how pleased we are to be here in Dubai. It's 3 years ago since our last conference. It was in Beijing, in China, a growing and vibrant economy. We have come this year for the first time to the Middle East and to Dubai, and it really is a growing and vibrant economy. A country that 50 years ago had a population of about 50,000, today over 2 million people, growing and vibrant, and a center of finance, particularly of Islamic finance, for the whole of the Middle East. We're going to begin this conference with some words of welcome and some announcements from the Minister of the Environment from Dubai and the Governor of the Central Bank of Dubai. After that, there may be some people who want to leave the conference. That's absolutely fine, though everybody here is welcome to attend for the next couple of days. But to introduce the Minister and the Governor, I'm going to hand over to Ahmed Al-Barak, who will introduce them and their welcome and their announcements. Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم. معالي الدكتور ثاني بن أحمد الزيودي وزير التغير المناخي والبيئة، أصحاب السعادة، أصحاب المعالي، السيدات والسادة الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برعاية كريمة من سيدي سمو الشيخ حمدان بن محمد بن راشد آل مكتوم ولي عهد دبي، تستضيف دولة الإمارات ممثلة بوزارة التغير المناخي والبيئة وبالتعاون مع مصرف الإمارات المركزي الدورة 14 لاجتماع الطاولة المستديرة العالمي لمبادرة التمويل لبرنامج الأمم المتحدة للبيئة، وذلك للمرة الأولى بالمنطقة. نجتمع اليوم بهدف إحداث تغيير منهجي في مفهوم قطاع التمويل، وذلك عبر دعم الاستدامة المالية العالمية وبناء القدرات في مجالات التمويل المستدام. ويجتمع اليوم هنا نخبة من صناع القرار في الجهات الحكومية المعنية والرؤساء التنفيذيين للعديد من المؤسسات المالية والصناعية الرائدة، بالإضافة إلى ممثلين من الأمم المتحدة والقطاع الأكاديمي، لمناقشة أساليب تحقيق الأهداف الطموحة التي انبثقت خلال العام الماضي لمواجهة التغير المناخي وتعزيز التنمية المستدامة، وذلك في إطار اتفاقية باريس لتغير المناخ وإطلاق أهداف التنمية المستدامة الجديدة. شهد مفهوم الاقتصاد الأخضر خلال السنوات الأخيرة نقلة نوعية من مجرد فكرة تقتصر على المختصين والخبراء والاقتصاديين إلى رؤية شاملة عمد صناع السياسات على مشاركتها ومناقشتها وتنفيذها في مختلف دول العالم، ومن بينها دولة الإمارات العربية المتحدة. وتتمتع دولة الإمارات باقتصاد قوي يدعمه مناخ استثماري مثالي وسياسات استثمارية مواتية وهياكل قانونية مؤسسية تضاهي أفضل المعايير العالمية، مما خلق مناخا جاذبا للاستثمارات الأجنبية وعزز بالتالي اقتصادها القوي. وفي إطار مواكبة الاهتمام العالمي بنهج الاقتصاد الأخضر، عمدت دولة الإمارات العربية المتحدة إلى عكس هذا الاهتمام في رؤية الإمارات 2021 التي أكدت على مرونة الاقتصاد الوطني
في تبني النماذج الاقتصادية الجديدة والاستفادة القصوى من الشراكات الاقتصادية العالمية وبناء اقتصاد يعتمد على المعرفة والابتكار. وقد تبنت الدولة في السنوات الماضية عددا من المبادرات في عدة مجالات تمس الاقتصاد الأخضر، مثل الطاقة المتجددة والعمارة الخضراء والنقل المستدام والإنتاج الأنظف والاستخدام الكفء للطاقة. ويشكل إطلاق استراتيجية الإمارات للتنمية الخضراء كخطوة أولى وهامة لتعزيز مكانة دولة الإمارات كنموذج يحتذى به عالميا لتشجيع المزيد من الدول على اعتماد مفهوم الاقتصاد الأخضر كركيزة أساسية ضمن خططها الوطنية. وقد تم تحديد 6 مسارات مترابطة لهذه الاستراتيجية، وهي الطاقة الخضراء، الاستثمار الأخضر، المدن الخضراء، التعامل مع آثار التغير المناخي، الحياة الخضراء، التكنولوجيا الخضراء. وضمن الموجهات الاستراتيجية تم تحديد 12 برنامجا وطنيا للأجندة الخضراء 2030 تشمل جميع العناصر الأساسية لتحقيق عملية الانتقال نحو اقتصاد أخضر، والتي ستعود بالنفع على الدولة من خلال ارتفاع الناتج الإجمالي المحلي بنسبة 4 إلى 5% بحلول عام 2030، وخفض ثاني أكسيد الكربون بحلول عام 2021. وتهدف هذه البرامج الوطنية إلى الاستفادة من الاستثمار الأخضر من أجل زيادة القدرة التنافسية الوطنية وتأسيس المزيد من الشراكات الصغيرة والمتوسطة وخلق خدمات وسلع بيئية تنافسية. لقد تبنت دولة الإمارات نهج الاقتصاد الأخضر، كما أن دولتنا الحبيبة تبذل جهودا كبيرة على المستوى العالمي والمحلي فيما يخص التغير المناخي على جميع الأصعدة، وانطلاقا من الدور الريادي لدولة الإمارات في التحول إلى اقتصاد أخضر ومستدام، فإن وزارة التغير المناخي والبيئة تتطلع إلى مواصلة الحوار مع أبرز المؤسسات المالية العالمية، إيمانا منها بأهمية دور هذه المؤسسات وارتباطها ارتباطا وثيقا برؤية الوزارة ورسالتها، والعمل على ترجمتها على أرض الواقع إلى أن تكون بلادنا من أفضل دول العالم في عام 2021. الآن أدعو معالي الدكتور ثاني بن أحمد الزيودي وزير التغير المناخي والبيئة لإلقاء كلمته، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. معالي الأخ مبارك راشد خميس المنصوري، محافظ مصرف دولة الإمارات العربية المتحدة، أصحاب المعالي والسعادة، السيدات والسادة، ضيوفنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سرني بداية أن أرحب بكم جميعا في افتتاح أعمال الاجتماع العالمي الرابع عشر للطاولة المستديرة للمبادرة المالية لبرنامج الأمم المتحدة، التي نعتز باستضافتها هنا في دبي كأول مدينة في منطقة الشرق الأوسط تحظى بشرف استضافة هذا الحدث الدولي الهام. كما يشرفني أن أتقدم بعظيم الشكر والامتنان إلى سيدي سمو الشيخ حمدان بن محمد آل مكتوم ولي عهد دبي رئيس المجلس التنفيذي على رعايته الكريمة لهذا الحدث، وعلى دعمه المستمر ولجهودنا الرامية إلى الانتقال باقتصادنا الوطني إلى اقتصاد أخضر منخفض الكربون. ولا يفوتني أن أتقدم بوافر الشكر والتقدير إلى شريكنا الاستراتيجي مصرف الإمارات العربية المتحدة المركزي على مساهمته القيمة في تنظيم هذا الاجتماع، وأن أثني على الجهود التي بذلها المبادرة المالية لبرنامج الأمم المتحدة للبيئة في التحضير لهذا الاجتماع، وحشد هذه النخبة من رجال الأعمال والمال وواضعي السياسات وصناع القرار والمختصين لمواصلة النقاش حول المسائل والتحديات المتعلقة
بتمويل مشاريع الاستدامة على المستويات الوطنية والدولية بغية الوصول إلى حلول مبتكرة لها. ضيوفنا الكرام، شهدت دولة الإمارات ودبي بالتحديد خلال هذا الشهر عدداً من الفعاليات المهمة، مثل معرض تكنولوجيا المياه والطاقة والبيئة وتكس، ومعرض دبي للطاقة الشمسية، والقمة العالمية للاقتصاد الأخضر، والقمة العالمية للاقتصاد الإسلامي. وأكدت كل هذه الفعاليات على دور الاقتصاد كمحرك رئيسي للتنمية، وعلى الحاجة الملحة للانتقال بالاقتصاد التقليدي إلى اقتصاد أخضر مستدام، يمكن من خلاله تعزيز قدرة المجتمعات على بلوغ أهداف التنمية المستدامة، وتوليد المزيد من فرص العمل الخضراء، ومكافحة الفقر، وتفادي الأزمات البيئية التي أحدثها أو فاقمها النمو الاقتصادي في العقود القليلة الماضية، وفي مقدمتها التغير المناخي نتيجة سيادة نهج التنمية أولاً والبيئة تالياً. وعلى الرغم من الاهتمام الذي حظي به نهج الاقتصاد الأخضر منذ انطلاقه في عام 2008، إلا أن عملية التحول نحو هذا النهج تسير ببطء في الكثير من الدول نتيجة الغياب أو عدم فعالية بعض الأدوات الأساسية لتسيير عملية التحول، وفي مقدمتها السياسات والشراكات والتكنولوجيا والتمويل وتعبئة الموارد. ونحن إذ نجتمع اليوم لمواصلة البحث في مسألة تمويل المشاريع التنمية المستدامة، وهي مسألة ظلت على بساط البحث طوال السنوات الماضية، فأننا نأمل أن تسهم الأجواء الإيجابية التي خلقها الاتفاق العالمي واسع النطاق حول أهداف التنمية المستدامة 2030 واتفاق باريس بشأن تغيير المناخ في تذليل العقبات التي تحول دون تأمين التمويل اللازم لعملية التحول، وخاصة في البلدان الأقل نمواً. وتحظى مسألة التمويل والاستثمار الأخضر على أهمية خاصة هنا في دولة الإمارات، فهي تمثل مساراً رئيسياً في استراتيجية الإمارات للتنمية الخضراء، والتي أطلقها سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم نائب رئيس الدولة رئيس مجلس الوزراء حاكم دبي رعاه الله، تحت شعار اقتصاد أخضر لتنمية مستدامة، وعنصراً أساسياً في الأجندة الوطنية وآلية تنفيذ الاستراتيجية. وقد بدأنا بالفعل من خلال هذا المسار العمل على إحداث تغيير جوهري في قطاع التمويل بنوعيه التقليد والإسلامي، وتأسيس شراكات استراتيجية مع أهم المؤسسات الوطنية العاملة في مجال الاستثمار والتمويل التي تؤمن بنفس المبادئ وتسعى لنفس الأهداف، علاوة على وضع السياسات والأطر التنظيمية الملائمة لتحفيز القطاع الخاص على المشاركة بصور أكبر في الاستثمار بالمشاريع الخضراء. الحضور الكريم، نحن ندرك أن تعبئة الموارد وحشد التمويل من أجل التنمية المستدامة لابد أن يقترن بتوفير بيئة استثمارية شفافة ومستقرة، وأطر تنظيمية ورقابية متطورة قادرة على جذب المزيد من الاستثمارات العامة والخاصة. ويجب أن يقترن كذلك بتحديد واضح للأولويات التمويل والاستثمار، ونحن نعتقد بأن توجيه المزيد من الاستثمار نحو مجالات البحث والتطوير والابتكار والتكنولوجيا صديقة للبيئة يجب أن يحظى بأولوية خاصة، وهو ما ذهبت إليه وثيقة المستقبل التي نصبو إليه، والتي أكدت على أهمية الربط بين التمويل والتكنولوجيا وبناء القدرات، وكذلك الاحتياجات الوطنية في سياسات التنمية المستدامة. وأكدت عليه أيضاً مؤتمرات تمويل التنمية المستدامة الثلاث، والتي عقدت في الدوحة، مونتينيري، وأديس أبابا، وقد أثبتت التجارب أنه لا يمكن تحقيق أي تقدم جوهري ومهم للاستجابة ومواجهة هذه التحديات بغير هذه الأدوات، خصوصاً وأن تلك الاستحقاقات المهمة على الصعيد العالمي كتغير المناخ وأهداف التنمية المستدامة، وعلى الصعيد الوطني كرؤية الإمارات 2021 ومستهدفاتها الوطنية. قد شهدت دولة الإمارات كيف أسهم تمويل أبحاث وتكنولوجيا الطاقة المتجددة في انخفاض كلفة إنتاج الطاقة، حيث سجل مشروع أبو ظبي للطاقة الشمسية على سبيل المثال انخفاضاً قياسياً وصل إلى 2.42 سنت أمريكي لكل كيلووات أور خلال الساعة. وكذلك الأمر بالنسبة لمشاريع المرحلة الثالثة في مجمع الشيخ محمد بن راشد للطاقة الشمسية. ومن المؤكد أن هذا الانخفاض المتوقع استمراره نتيجة ضخ المزيد من الاستثمارات في البحث والابتكار والتكنولوجيا سيسهم بتسريع وتيرة نشر تقنيات الطاقة المتجددة على المستوى العالمي، وتقنيات تعزيز استهلاك وكفاءة الاستهلاك، وبالتالي تعزيز قدرتنا المحلية والدولية على تحقيق أهداف اتفاق باريس بالمحافظة على ارتفاع درجة الحرارة في حدود 2 درجة مئوية.
بل وربما الوفاء بالهدف الأكثر طموحا والوصول إلى درجة ونصف الدرجة المئوية، علاوة على المزايا الاقتصادية والاجتماعية والبيئية التي يمكن أن تنجم عن اعتماد الطاقة المتجددة على نطاق واسع في المشاريع التنموية. ونحن نأمل أن تمتد تجربة التمويل والاستثمار الناجح في مجال الطاقة إلى المجالات الاقتصادية الأخرى. كما أود أن أشير في هذا السياق إلى تطورين مهمين شهدناهما مؤخرا، وهما إطلاق الاستراتيجية الوطنية للابتكار في عام 2014، والتي تهدف إلى جعل الإمارات من ضمن الدول الأكثر ابتكاراً على المستوى العالمي في مجموعة من القطاعات الاقتصادية الرئيسية، من بينها قطاع الطاقة والنقل والأبحاث والتكنولوجيا بحلول عام 2021. وكذلك إطلاق استراتيجية الإمارات لاستشراف المستقبل في الشهر الماضي، وهي استراتيجية وطنية شاملة ومتكاملة تهدف إلى استشراف المبكر للفرص والتحديات في كافة القطاعات الحيوية، ومن بينها الاستدامة والبيئة والتغير المناخي. وعلى هامش القمة العالمية للاقتصاد الأخضر والتي عقدت في أوائل الشهر الجاري، تم الإعلان عن 3 مبادرات جديدة. أولها تأسيس المنظمة العالمية للاقتصاد الأخضر ومقرها دبي، بدعم من حكومة دبي وبشراكة مع البرنامج الأمم المتحدة الإنمائي. والثانية إنشاء منطقة دبي الخضراء، وهي منطقة حرة سيعزز وجودها إلى جانب مدينة مصدر في أبو ظبي مكانة دولة الإمارات كمركز عالمي لاستقطاب أهم الشركات العاملة في مجال البحوث والتطوير وشركات الطاقة المتجددة والنظيفة. والثالثة، المبادرة الثالثة، هي إنشاء صندوق دبي الأخضر بقيمة تصل إلى 100 مليار درهم، أي ما يعادل 27 مليار دولار أمريكي، يتولى تقديم التمويل ودعم للمشاريع الاقتصادية الخضراء على الصعيدين المحلي والعالمي. ضيوفنا الكرام، إننا ننظر إلى المبادرة المالية لبرنامج الأمم المتحدة للبيئة كمصدر إلهام، خاصة فيما يتعلق بجهودها الناجحة في وضع أسس التمويل المستدام وتحديد أولوياته، وتجربتها الثرية في تعزيز الشراكة بين القطاعين العام والخاص وبناء القدرات في مجال التمويل والاستثمار. ونحن على ثقة بأن المناقشات والتي ستشهدها اجتماعات الطاولة المستديرة والنتائج التي ستترتب عليها ستشكل مساهمة مهمة في المساعي الرامية إلى تذليل العقبات التي تحول دون وصول التمويل اللازم والكافي إلى المشاريع الخضراء على المستويات الوطنية والعالمية. مرة أخرى أرحب بكم جميعا في دبي، وأتمنى لكم التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا معاليك على هذه الكلمة. والآن أدعو معالي مبارك بن راشد المنصوري محافظ مصرف الإمارات المركزي ليتفضل لإلقاء كلمته، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور ما شاء الله عليك، كفيت ووفيت، ما خليت لي شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب المعالي والسعادة، ضيوف الكرام، يسعدني المشاركة في هذا الحدث الهام الذي ينعقد للمرة الأولى في الشرق الأوسط، وأشكر بهذه المناسبة معالي الدكتور ثاني أحمد الزيودي وزير التغيير المناخي والبيئة على دعوته لي، كما أشكر فريق العمل في الوزارة وفريق العمل في مبادرة التمويل لبرنامج الأمم المتحدة للبيئة على حسن التنظيم. بطبيعة الحال لم يأتي تنظيم هذا الحدث الهام في دولة الإمارات العربية المتحدة بمحض الصدفة، بل هو تتويج لمجهود الدولة التي كانت سباقة في مجال الطاقة البديلة والنظيفة، وذلك بدءا بمبادرات الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان رحمه الله. ونذكر منها على سبيل المثال للحصر عدم إحراق الغازات المنبعثة من حقول النفط للمحافظة على البيئة، مما تتطلب الاستثمار في تلك المرحلة، تلتها الاستفادة من هذه الغازات فيما بعد بحيث يتم استعمالها في عدة مجالات. كذلك بادرت مدينة أبو ظبي منذ سنة 2006 بإنشاء مدينة مصدر التي تمثل الطليعة في مجال الطاقة المتجددة على المستوى العالمي.
كما تم اختيار مدينة أبو ظبي مقر رسمي للوكالة الدولية للطاقة المتجددة أيرينا في سنة 2009، وهو ما يعكس المكانة الرفيعة لدولة الإمارات على المستوى العالمي. وتبع ذلك اتخاذ الحكومة الاتحادية قراراً في يناير 2015 ليرسي قواعد تنفيذ الأجندة الخضراء للدولة التي تمتد للفترة ما بين 2015 و2030، وهو ما أثمر عن تبني استراتيجية التنمية الخضراء التي تهدف إلى تحويل دولة الإمارات إلى مركز عالمي ونموذج يحتذى به في مجالات الطاقة النظيفة والتقليل من انبعاثات ثاني أكسيد الكربون. وفي هذا الإطار لابد أن ننوه بما قامت به وزارة تطوير البنية التحتية بالتعاون مع المجلس التنفيذي بدبي من خلال إصدار دليل المباني الخضراء التي يتم تعميمه في كامل أنحاء الدولة، والذي يهدف إلى توفير استهلاك الطاقة والحفاظ على البيئة الطبيعية وضمان حياة أفضل للجيل الحالي وأجيال المستقبل على حد سواء. كما تقوم السلطات المحلية بوضع معايير الجدوى بما يوفر مزيداً من شروط الاستدامة التي تم العمل بها في مشاريع بناء المؤسسات الحكومية، والتي تم تعميمها منذ سنة 2014 على كافة مشاريع البناء والتشييد في الدولة. كذلك قامت وزارة التغيير المناخي والبيئة بالتعاون مع اتحاد مصارف الإمارات في إطار جهود المصرف المركزي الذي دعا بالتعاون مع السلطات الرقابية الأخرى والمؤسسات المالية العاملة في الدولة إلى جلسات حوار التمويل الأخضر والمستدام، وتبع ذلك إرسال استبيان في 2015 يهدف إلى استيفاء معلومات من المؤسسات المالية العاملة في الدولة بهدف التعرف على التزاماتها في هذا الشأن. وأود بهذه المناسبة التنويه بتجاوب المؤسسات المالية، حيث حصلنا على ردود من 79 مؤسسة، من بينها 28 بنكاً و43 مؤسسة مالية غير بنكية و3 شركات تكافل للتأمين. وجاء في نتائج الاستبيان أن نصف المؤسسات التي قامت بالرد، وهي 38 مؤسسة، توفر فعلياً منتجات وخدمات مالية يمكن تصنيفها ضمن التمويل الأخضر والمستدام، ومن أهمها بعض المعاملات والقروض المصرفية التي تساعد على تمويل اقتصاد الطاقة البديلة واستعمال الموارد الأخرى للطاقة المتجددة، وكذلك عقود أداء الطاقة أو بما يسمى Energy Performance Contracts. والسندات الخضراء كذلك أعلنت 32 مؤسسة مالية عزمها على توفير منتجات وخدمات مالية من هذا النوع في المستقبل. وبطبيعة الحال لا يمكن أن نتجاهل الدور الذي يمكن أن تلعبه البنوك الإسلامية في هذا المجال. فهذه البنوك تمثل حالياً ما يزيد على 20% من إجمالي أصول البنوك العاملة في الدولة، وهذه النسبة في زيادة مضطردة مما يؤهلها إلى الريادة في عملية التحول إلى الاقتصاد الأخضر التي تشهده دولة الإمارات، وذلك من خلال منتجاتها لدعم البيئة، وفي مقدمتها إصدار الصكوك التي تلبي هذه الشروط وتوفر قنوات التمويل حتى تتماشى مع مبادئ الشريعة الإسلامية. إن الأرقام المتوفرة تؤكد بما لا يدع مجالا للشك أهمية ما تحقق خلال الفترة الماضية منذ تبني الدولة لهذه الاستراتيجية، حيث بلغ الاستثمار في مشاريع الطاقة المتجددة حوالي 22 مليار دولار، ويتوزع الاستثمار الإجمالي على الأنشطة الاقتصادية كما يلي: الماء والكهرباء 50%، النقل 29%، النفط والغاز 14%، البناء والتشييد 4%، والباقي أي 3% في مجال الحفاظ على البيئة والأنشطة ذات العلاقة. ولقد كان الدور الأكبر في هذا المجال للقطاع العام، وهو ما يعني وجود آفاق واسعة لتطوير المنتجات التي يمكن للمؤسسات المالية تمويلها وتوفيرها في المستقبل، خصوصاً أن نسبة لا يستهان بها من هذه المؤسسات قد بدأت تأخذ بعين الاعتبار الآثار البيئية لأنشطتها التمويلية حتى تتجنب هذه الآثار في المستقبل القريب. وتنشر هذه المؤسسات حالياً تقارير دورية عن أدائها في مجالات الحفاظ على البيئة والاستدامة والمسؤولية الاجتماعية للمؤسسات، مما شجع المصرف المركزي مؤخراً على جمع بيانات ذات العلاقة بالبيئة بصفة منتظمة من البنوك، وهو ما سوف يساعدنا في متابعة التقدم في هذا المجال بصفة دقيقة ومستمرة. أخيراً وليس آخراً، نود التأكيد على أن المصرف المركزي في تواصل مستمر
مع وزارة التغيير المناخي والبيئة للنظر في مبادرات من شأنها إنشاء قنوات جديدة لتمويل عملية التحويل إلى الاقتصاد الأخضر والمستدام. حضور الكرام، لقد عمل المصرف المركزي في الفترة الأخيرة جنبا إلى جنب مع وزارة التغيير المناخي والبيئة واتحاد مصارف الإمارات من أجل إشراك المؤسسات المالية بالدولة في جلسات الحوار الخاصة بالتمويل المستدام، وذلك كجزء من التزامنا عندما استضفنا هذا الاجتماع للطاولة المستديرة العالمية. ولقد تمكنا خلال الجلسات الحوارية والنقاش المثمر من تحديد عدد من الخيارات العملية الممكنة لتمويل الأعمال والمشاريع الخضراء التي طرحتها بالفعل بعض البنوك ومستثمرون من القطاع الخاص، بما في ذلك مشاريع قيد الدراسة مثل الصكوك الخضراء التي تم ذكرها سابقا، وتمويل أنظمة الطاقة الشمسية، والتمويل الجماعي لمشاريع الطاقة المتجددة بشكل عام. ومن أهم الأمثلة على ذلك ما أعلنت عنه بعض البنوك مؤخرا بخصوص تخصيص مبالغ مالية هامة لتمويل الأعمال الخضراء، وهو ما يعزز دور المبادرات الحكومية، والتي نذكر منها على سبيل المثال لا الحصر ما أعلن عن صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد المكتوم نائب رئيس الدولة رئيس مجلس الوزراء حاكم دبي رعاه الله في نوفمبر من العام الماضي عن إنشاء صندوق دبي الأخضر بقيمة 100 مليار درهم لتوفير الأدوات المالية للمستثمرين في مجال الطاقة النظيفة. وفي إطار هذا الحدث العالمي بامتياز نغتنم هذه الفرصة للمطالبة باتخاذ مبادرات ذات أهمية تساعد على طرح التمويل المستدام للتحول إلى الاقتصاد الأخضر على المستوى العالمي. وكلنا ثقة أن اجتماع الطاولة المستديرة العالمي هذا سوف يساهم بشكل كبير في دعم هذه الأجندة وإيجاد أفضل السبل لتعزيز التعاون المشترك بين المؤسسات المالية والهيئات الحكومية والإقليمية والدولية العاملة في هذا المجال. وفي الختام أود أن أعرب عن امتناني العميق مجددا للقائمين على مبادرة التمويل لبرنامج الأمم المتحدة للبيئة على المساعدة الكبيرة التي قدموها لنا، والتي توجت بالتنظيم المتميز لهذا الحدث البارز. كما أتوجه بالشكر الخالص لوزارة التغيير المناخي والبيئة لإشراك المصرف المركزي في الجهود الرامية إلى تحقيق التمويل المستدام للتحول إلى الاقتصاد الأخضر في دولة الإمارات العربية المتحدة، ونحن نتطلع دائما إلى شراكة مثمرة ومستمرة مع القائمين بهذا العمل الريادي لما فيه خير بلادنا. وأختم متمنيا لكم جلسات نقاش مثمرة وقامة طيبة في دولة الإمارات العربية المتحدة. شكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا معاليك على هذه الكلمة. والآن أدعو السيد حسين خان صاحب مدير إدارة التنمية الخضراء بوزارة التغير المناخي والبيئة لإلقاء كلمته، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب المعالي والسعادة، السيدات والسادة، ضيوفنا الكرام، شهدت دولة الإمارات العربية المتحدة في ظل قيادتنا الرشيدة خلال العقدين الماضيين نهضة عمرانية واقتصادية ملحوظة، وتأتي استراتيجية الإمارات للتنمية الخضراء التي أطلقها صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم نائب رئيس الدولة رئيس مجلس الوزراء حاكم دبي رعاه الله تحت شعار اقتصاد أخضر لتنمية مستدامة، لتمثل نقلة نوعية في مسار التنمية المستدامة تتركز على بناء اقتصاد عالي الإنتاجية مبني على الابتكار والمعرفة، ويتسم بالمرونة والتنوع والاستدامة وفق رؤية الإمارات 2021، وحيث أن مسؤولية تحويل اقتصادنا الوطني إلى اقتصاد أخضر مستدام هي مسؤولية مشتركة بين مختلف قطاعات المجتمع التنموية في القطاعين الحكومي والخاص، فقد أولى القطاع المصرفي والتمويلي في دولة الإمارات العربية المتحدة أهمية بالغة في سبيل تحقيق متطلبات الأجندة الوطنية 2015 إلى 2030 من خلال تبنيه مفهوم المسؤولية المجتمعية وتضمين مفهوم تمويل الاستدامة
واستثمار ما يقارب 80 مليار درهم في المشاريع المستدامة حسب ما أظهرته نتائج الاستبيان الوطني الأول للتمويل الأخضر بدولة الإمارات العربية المتحدة. وإيمانا بدور المؤسسات المصرفية والتمويلية في دولة الإمارات العربية المتحدة في الحد من تداعيات التغير المناخي ودعم التنمية الخضراء والمساهمة في تحقيق أهداف التنمية المستدامة، فقد قامت وزارة التغير المناخي والبيئة بالتعاون مع المصرف المركزي لدولة الإمارات العربية المتحدة وبالتنسيق مع مبادرة التمويل لبرنامج الأمم المتحدة للبيئة ومجموعة من المؤسسات بالعمل على إعداد وصياغة إعلان دبي، والذي تم من خلاله رسم خارطة طريق نحو تعزيز تمويل الاستدامة في دولة الإمارات العربية المتحدة من خلال قيام المؤسسات المصرفية والتمويلية بتحسين الأداء البيئي والمجتمعي لديها وتوفير فرص اقتصادية وبيئة اجتماعية وتسهيل التمويل للمشاريع المستدامة. ويهدف إعلان دبي الذي تم الإعلان عن إطلاقه تزامنا مع الدورة 14 لاجتماع الطاولة المستديرة العالمي إلى تحديد السياسات والاستراتيجيات الداعمة لتمويل الاستدامة والعمل على نقل المعرفة وبناء القدرات في مجال الاستدامة بدولة الإمارات العربية المتحدة. وبهذه المناسبة يسرني أن أدعو معالي الدكتور ثاني بن أحمد الزيودي وزير التغير المناخي والبيئة، ومعالي مبارك بن راشد المنصوري محافظ مصرف الإمارات المركزي، وسعادة أرك أوشر مدير مبادرة التمويل لبرنامج الأمم المتحدة للبيئة، ومدراء المؤسسات المصرفية والتمويلية للصعود إلى المنصة لالتقاط الصور التذكارية بمناسبة إطلاق إعلان دبي، فليتفضلوا مشكورين. So thank you very much for that welcome and those declarations to His Excellency Thani Al-Ziyudi, His Excellency Mubarak Al-Mansouri, and Hussein Kasahib, the Director of Green Developments. And thank you for hosting us here. We've just seen two things. One is an exposition of what it is that has been happening in Dubai over a number of years as they think about the transformation of their economy and of their finances to one which is sustainable. And today we saw, and even saw the photograph of, the Dubai Declaration, which takes that forward for the financial institutions of Dubai. We have now one second set of welcomes and thank yous. These come from the sponsors of the conference, the UNEP Finance Initiative, and I'd like to invite to the stage, just for some short remarks, Ayad Abu Mogli, who is the head of UNEP for this region, Christian Thiemann, who is the co-chair of the UNEP Finance Initiative, and Eric Usher, who is our director. If I could ask you to come to the stage, and I think you have some remarks to make. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency Dr. Thani bin Ahmad Al-Ziyudi, Minister of Climate Change and the Environment, His Excellency Mr. Mubarak Rashid Al-Mansouri, Governor of the Central Bank of UAE, Your Excellencies, ladies and gentlemen, colleagues and guests. Please allow me to express my greatest gratitude in the name of the UN Environment to the United Arab Emirates and the Ministry of Climate Change and the Environment for hosting the Global Roundtable of the United Nations Environment Finance Initiative here in this beautiful city of Dubai. The government of the United Arab Emirates, under the wise leadership of His Highness Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum,
Vice President of UAE, Prime Minister, and the ruler of Dubai, has thrown down a challenge to world leaders in making yet another significant footprint in time and place, recognizing the imperatives of working with the finance sector in moving towards an inclusive green economy. His Highness has demonstrated time and again his faith in the markets and how markets can deliver equitable and efficient outcomes, embracing the harmonization of business quality to achieve a high level of prosperity, coupled with sound environmental initiatives. And towards this end, I applaud such efforts as it presents us with a strategic model to follow. Today, we hold a monumental event, the first in the region, Global Roundtable on the UN Environment Finance Initiative. Holding it here in the Arab region for the first time demonstrates the great shift we have seen in recent years, with governments of the region increasingly recognizing the importance of the integration of all three pillars of sustainable development, as outlined in the outcome of the second Arab Sustainable Development Forum held in Bahrain in 2015. The realization of 2030 Development Agenda for Sustainable Development requires the mobilization of all actors, from governments, civil society, and the business sector, including financial markets. The finance sector in particular plays a paramount role in countries' development agendas and has the potential to develop, adjust, and design financial tools that answer to the challenges of sustainable development. Next month, world leaders will gather once more in the region, and this time in Morocco, for the Climate Change COP22. The Marrakesh round signifies an important step towards achieving acceleration towards the implementation of the Paris Agreement, with an action-oriented focus on how to put the right levers in place to finance the climate agenda. For this region, with its specific challenges in terms of climate change, mitigation, and adaptation, an effective, focused financing mechanism is going to be critical for the region's ability to address the impacts of climate change. Colleagues, ladies and gentlemen, the need for financing is not limited to the climate change. However, enormous public and private investment is required for the transition to a low-carbon economy, to win the global fight against poverty and disease, and to provide high-quality education and physical infrastructure worldwide. The transition to an economy that is resilient to climate change and other risks, and with economic prosperity outcomes, requires sound governance and innovative business and finance models that realize the urgencies to commit to new paradigms. This includes reforming our policy approaches to move away from business as usual. Such a transition also requires investment in human capital and embracing innovative technologies that adapt and adopt to a new way of thinking in solving today's problems. The Sustainable Development Agenda appears a challenging leap, yet with consolidated strategies across different sectors and lining up environmental urgencies and future aspirations, we can secure a future that leaves no one behind. There are ample global examples which present us with a working test bed that a sustainable future can be realized in a short order. Countries like the Republic of Korea, for which adopted low-carbon green growth as the country's new development vision. Other examples give us the hope we need, from the promotion of energy efficiency in Egypt and the development of renewable energy export capacity in Ghana, to financing green initiatives in South Africa. All are new powers that drive the required change to create more sustainable growth paths using a mix of policy reforms and economic instruments that need to be embedded in the national level. Some countries like Jordan have the government's commitment, a capable labor force, and the required know-how. However, the Green Development Agenda
is captive to the lack of pivotal role of finance and banking sectors. It is the engagement of public-private sector that will secure evolution of financial tools that pave the way to collaboration in the development agenda. Colleagues, ladies and gentlemen, in conclusion, innovative finance is a key aspect that contributes to the achievement of the 2030 development agenda and the sustainable development goals. The Addis Ababa Action Agenda on Financing for Sustainable Development has paved the way for a holistic consideration of innovation and innovative financing. We need to have financial policy innovation that will spearhead capacity building and regulatory reforms in capital markets, in addition to the institutional innovations within the financial sector to scale up portfolio investment and savings mobilization in which it can be channeled to support sustainable growth around the world. The holding of this meeting again of the UN Environment Finance Initiative for the first time in Dubai is an opportunity for the financial institutions and governments to embrace the innovation and innovative approaches being developed towards a brighter, sustainable future. I wish you all a successful deliberations and fruitful stay. Thank you very much. Ministers, Governor, Excellencies, distinguished speakers, and dear guests, it is with great pleasure that I welcome you to this Global Financial Roundtable held by UNEP-FI here in Dubai today. And I do so on behalf of all members of the Global Steering Committee, and in particular on behalf of my co-chair, Denise Hills, and all of us are here with us together in this room. The current period is one, if not of turbulence, of great pressure for financial institutions. Growth is sluggish, interest rates are low, the oil price is low, and yet the challenge to finance long-term investment, to protect aging populations and fund education, they still remain. Regulatory scrutiny is rising and new competitors are on the horizon. As financial institutions are the lifeblood of an economy, of a sustainable society, the biggest risk that our industry is facing is to be out of touch and misaligned with the financing needs of sustainable development. AXA and the signatories of the UNEP-FI Statement of Commitment recognize that economic development needs to support human welfare and a healthy environment. By signing up to the UNEP-FI, we have committed to work collectively towards common sustainability goals, and we recognize that sustainability is the collective responsibility of governments, financial institutions, and individuals. And on behalf of the Global Steering Committee, I welcome you here to help continue our collective action through this initiative and lead the work within your organizations. The Global Roundtable is a great opportunity to shed light on how we are working together to mobilize action. We need to push ahead on sustainable finance. A goal must be that environmental and social issues are part and parcel of every financial decision in every financial institution. And this holds true for banking, insurance, and asset management. We are therefore very grateful for the event hosts and the sponsorship of the government of the UAE, and in particular to the patronage of His Highness Sheikh Hamdan bin Mohammed Al Maktoum. Under his patronage, the Ministry of Climate Change and Environment have sponsored the entire event, making it possible for us all to be in this beautiful place and enjoy a very generous hospitality. The government has also been an active partner in the entire organization, and we are very grateful for their collaboration and their very thoughtful engagement. We are also grateful to the UNEP-FI Secretariat for organizing a packed two-day program
to our speakers for their leadership in sustainable finance, and finally, to all of you for having come here and for engaging throughout the coming 2 days. It is your interest, your commitment, your knowledge, and your leadership that will ultimately transform finance even further and in turn help us bring about a better world for all. Thank you very much. So I would like to offer a welcome on behalf of the UNEP Finance Initiative Secretariat, and particularly thank you to Your Excellencies Ministers Thani Al-Zayudi and Governor Mubarak Al-Mansouri. Thank you also to the many attendees, including those who have come this morning for the opening. So our partnership with the Ministry and the Central Bank dates back over 2 years, where preparatory work has been undertaken, including two high-level meetings that were undertaken as preparatory work with the finance community, and then a number of steps which have already been outlined earlier towards this transition in terms of the engagement of working with the finance community in the region on the issues of sustainability and greening. Going back to 1992, UNEP FI has always played a supportive role in convening financial institutions and putting ESG issues on the agenda of the financial industry. One of our strengths is that we are the first reference point for many financial institutions as they start to embark on this sustainability journey. Over the next 2 days, we're going to look at what exactly is on the horizon and how we can strengthen market leadership towards a transformation where sustainable development is recognized as a fundamental framework for a healthy, sane financial system. Much of the UNEP FI Secretariat are here, and I urge you to take this opportunity to get to know the people behind the work, and also representatives of the UNEP FI Global Steering Committee and our insurance industry, insurance, investment, and banking committees, who provide the governance and the engagement oversight from the membership, and also many of our members. We will be launching a number of activities and reports. I would just point out 2 on the topic of market leadership and the role it can play in transformation of our financial systems and our economies overall. We are launching a report on, it's called the Market Leadership Paper, which is a contribution to the inquiry into a sustainable financial system, which, as many of you will be aware, has been working in the last 2 years on engagement with policymakers and regulators on the issue of greening finance. We are also launching the Guide to Banking and Sustainability, which is a revision of this long-standing important piece of work, which is the sort of the go-to document for banking institutions as they embark and as they move forward in this transformation process. We also are actually today launching an entirely new website for UNEP Finance Initiative. If you look at the normal address, unepfi.org, you'll see that the whole look of the organization has changed starting today in line with this global roundtable. We also are pleased to say that the event is being fully carbon offset, and our sponsor is Escaris, and they will actually be in one of the breakout sessions later providing more information on the types of work that they're doing in this field, which is very, very interesting. We're also very grateful to our program partners, and including our media sponsors who are helping to get the message out, and we'll continue to engage with many of you over the coming days in terms of what exactly do these evolving issues mean to the finance industry and how are we going to move things forward. So I think with that, I'd like to say thank you very much. We look forward to exploring with you what we can do, how we can work together, how can we make transformation possible. Thank you.